السلام عليكم لي زامي، كنتمنى تكونوا بخير. قبل ما نبداو هاد الكاب براتيك لي لا سويت ديال الفيديو اللي بارطاجينا البارح، كنتمنى تابوناو في لاشين، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا، بارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم باش يستافدوا، ولايك الى عجبكم الفيديو، خليو لينا كومونتير فين كاين عندكم ديفيكولتي في هذا الموديول هذا بالضبط، او لا عندكم دي ديفيكولتي في لي زوطخ موديول. ان شاء الله غنجاوبوا لكم عليهم في لي فيديو الجايين. كما وعدتكم البارح قلت لكم انه في الفيديو اللي سبق درنا comment calculer les charges de la comptabilité analytique concernant le premier chapitre في le module de la comptabilité analytique. بالنسبه لهذا الكاب براتيك غنحاولوا نبراتيكيو لو فورمولير اللي عطيتكم البارح. سي كو لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك كيساويو لينا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال بلس لي شارج سبستيتيف موان لي شارج نون انكوربورابل بلس او موان لي شارج دو سبستيتيسيون او لا ديفيرونس دو سبستيتيسيون. بالنسبه لهاد لو كاب براتيك سي اون كا لي كتحط بزاف في لي زيكزامان، خديتها لكم انا من هاد البي دي اف. بالنسبه لهاد الكاب براتيك فيها لي ديفيرون اولا لي كيسيون نورمال اللي كيتحطوا في هاد لو كاد ديال الكالكول دي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. غنشوفوا هاد ليكزامبل ديال لا سوسيتي الفا. Les charges de la société Alpha se présentent comme suit au 31/12/2020. Comme vous voyez le tableau, il y a les charges de la comptabilité générale, à savoir l'achat consommé de matières et fournitures 6550, autres charges externes 100 000, impôts et taxes 20 000, charges de personnel 60 000, autres charges d'exploitation 10 000, dotation d'exploitation 45 000, les charges d'intérêt c'est 22 000, autres charges financières 2800, dotation financière 10 500, la veine à des immobilisations civées 33 000, dotation non courant 7 000 et l'impôt sur le résultat 17 500. Qu'il y a le tableau qui a des autres informations. Les autres informations, les autres informations qui connaissent les charges non incorporables ou qui connaissent les charges supplétives. حتى في الطابلو عندنا دي شارج نو انكوربورابل اللي غنشرح لكم باغ لا سويت شنو لي شارج اللي غنقصوا ولي شارج سيبليتيف. كما قلت لكم البارح كاينين دو تيب دي شارج سيبليتيف، كاينه لا ريمونيراسيون دي كابيتال بروبر وكاينه لا ريمونيراسيون دو ليكسبلواتون. في هاد لي زوطخ انفورماسيون عندنا لي دوتاسيون دي زيموبيليزاسيون اون نو فالور سيليف ا 6250 dirhams. Les dotations des créances de s'élèvent à 3750. Un achat de fourniture relatif à l'exercice 2019 s'élève à 800 dirhams. دائما بغيتكم تردوا البال في هاد مثلا كيعطيونا لي زاشا كيقول لك relatif à l'exercice 2019 وحنا كنشوفوا اننا خدامين في l'exercice 2020. دونك حتى هذا كيكون بياج في l'exercice، خصنا نردوا معاهم البال. دائما كنفيريفي l'exercice اللي انا خدامه فيه ou l'exercice اللي عطاوني l'information ديالي. Les capitaux propres de la société s'élèvent à 2 300 000 dirhams et le taux de rémunération des capitaux propres est de 10% par l'année. هي اللي قلت لكم البارح في لي شارج سيبليتيف كيعطينا لو كابيتال بروبر وكيعطينا لو طو دو ريمونيراسيون. سي سامبل، انا غنوريكم لا فاصون تري سامبل باش ما نلقاوش بروبليم في لي شارج سيبليتيف. غنشوفوا les questions اللي عطاونا في l'exercice. Travail à faire. Premièrement, on doit calculer le total des charges de la comptabilité générale. Deuxièmement, on va déterminer le montant des charges non incorporables et des charges supplétives. Et troisièmement, calculer le montant des charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Parfois, le travail à faire كيجيني شان كيعطيني لا كيسيون نيميرو 3 كيقول لي كالكولي لو مونطون دي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. انا غتفكروا دائما انه ملي غنحسب لو مونطون دي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك خاصني نحسب اول حاجه لو توتال دي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. يعني انا واخا ما يعطينيش في لو طرافاي افير هاد لي دو كيسيون
خاصني ندوز منهم باش يكون الخدمه ديالي ستركتوري. الوغ ملي يجي هاد البروف ويقول فوالا هاد البيرسون يعني عارف الستركتور كيفاش يوصل لهداك لو مونطون دي شارج دو لا كونطابيليتي. اما الا جيت ديريكتومون درت لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ايغال، كيعرف انك غير حافظ هذيك لا ميثود وما فاهمش كيفاش البروسيدور كتمشي. الوغ دائما الى عطاوكم هاد لي كيسيون 3 تري بيان، ما عطاوكمش ضروري خاصكم تحسبوا لو توتال دي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، تحسبوا لو مونطون دي شارج نو انكوربورابل. انا غنوريكم لا فاصون ستركتوري ولا فاصون كوريكت باش ما نضيعش لي نوت ديالي في هاد الكيسيون هذا، سوا في ليكزامان دو موديول سوا في ليكزامان دو انفورماسيون بارفوا كيتحط هاد الكيسيون. Alors, calculer le montant des charges de la comptabilité analytique d'exploitation. D'abord, نشوفوا la réponse ديال هذا l'exercice. Premièrement, قلنا طلبوا منا اننا نحسبوا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. غنهزو داك لو طابلو اللي عطاونا في الاول كما شفتوا، غتهزو غديروا لو توتال ديال لي شارج كاملين اللي عطاونا سون اكسكلي ديال ما كنحيدش شي شارج، هادو كاملين سو سون دي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. الوغ هاد لي شارج كاملين كنحسب كندير لو توتال، كندير لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال وكندير لا سوم ديال لي شارج كاملين، كندير 6550 100000 20000 60000 60000 10000 45000 22000 2800 2500 33000 7000 17500. واحد الحاجه عاوتاني نقولها لكم بالنسبه باش يكون عندكم البروسيدور ستركتوري، دائما ندير واحد لو طابلو ونجي ونكتب لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال ونكتب لي مونطون اللي حسبت، ما نجيش يعني اوتوماتيكمون نحط لو مونطون، حيت في ليكزامان كيشوفوا لا بروسيدور ديال الكالكول. الوغ دابا حنا حسبنا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. ملي كنحسب لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال خاصني كما قلت لكم نحسبوا لي شارج نو انكوربورابل. الوغ بالنسبه لي شارج نو انكوربورابل كما قلنا البارح عطيتكم دي زيكزامبل ديال لي شارج نو انكوربورابل. قلنا باغمي هاد لي شارج انكوربورابل كنلقاو لا فين ا دي زيموبيليزاسيون سي دي، كنلقاو لامبو سور لو ريزولتا. الوغ في هاد ليكزارسيس سي با يعني ماشي دائما كيعطيونا نفس ولكن انا عطيتكم لي زيكسيبسيونيل اللي كيكونوا يعني دائما كيعطيك لي دوتاسيون اون لو فالور، كيعطيك دوتاسيون دي كريونس دو تو، كيعطيك لاشا ريلاتيف ا ليكزارسيس 2019. الوغ ملي كنقول انني درت واحد لاشا ريلاتيف ا ليكزارسيس 2019، حنا قلنا ان لي شارج نو انكوربورابل علاش انا كنقصهم حيت ما كيغوفليتيوش ليا ليكسبلوطاسيون دو لونتربريز. الوغ انا درت واحد لاشا في 2019 وانا في 2020، يعني هذيك 2019 راه تحسبات في 2019، دونك 2020 خاصني نحيدها. دونك ما خاصكمش غير لو كالكيل ولكن خاصني نفهم لا بروسيدور. الوغ عطاوني واحد ليكزارسيس انا خدامه في 2019 وعطاوني اشا ريلاتيف ا ليكزارسيس 2018 او لا اشا ريلاتيف ا ليكزارسيس 2019 خاصني ندخلها ا 2018 خاصني نحيدها باغمي لي شارج نو انكوربورابل. لا فين ا دي زيموبيليزاسيون سي دي، لا دوتاسيون نو كورون عندنا 7000، لامبو سور لو ريزولتا وكنحسب لو توتال. ودائما باش يكون عندكم لا بروسيدور ستركتوري ندير دي طابلو وندير لو توتال. الوغ بور لي شارج سيبليتيف في هاد لو كا عندنا غير لا ريمينيراسيون دي كابيتو بروبر، ولكن الا فهمت البروسيدور حتى لا ريمينيراسيون دو ليكسبلوطون سي لا ميم مانيير. لا ريمينيراسيون دو كابيتو بروبر كنهز لو كابيتال اللي عطاوني وكنضربو في 10%، حيت انا ديجا نورمالمون كيعطيو دي بياج عاوتاني كيقولك انني حنا خدامين دابا لاني، الا عطاك كيعطي حنا عطاونا لو طو باغ لاني. الوغ ملي هنا عطاونا باغ لاني كنخدم كنضرب في 10% وما كنقسمش على 12، ولكن الا عطاني باغ موا مثلا درت لا كونطابيليتي اناليتيك في لو موا افريل خاصك تقسم على 12. هذا باغمي لي بياج اللي كيكونوا في لي زيكزارسيس. الوغ في لي شارج سيبليتيف كنلقى 230000. دابا غنمشيو غنابليكيو لو فورميلار اللي عطيتكم البارح. الوغ في هذا الفورميلار قلنا ان لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك égal les charges de la comptabilité générale plus les charges supplétives
moins les charges non incorporables plus ou moins les charges de substitution. Ou là, la différence de substitution, il y a la différence entre la dotation comptable et la dotation analytique, ou bien la dotation analytique. D'accord. Les charges de la comptabilité analytique, كنديرو 977 800 plus 230 000 moins 68 300 égale 1 139 500. وبالنسبة لهاد يعني ملي كتعطيونا نحسبوا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك سي لا ميم مانيير كما كان الكيسيون في اي اكزرسيس. هذه هي لا بروسيدور اللي كنخدمها وما كندورش، يعني ما كنلقاش واحد الديفيكولتي باش نحسب هاد لي شارج. الوغ كنتمنى انه يكون عجبكم هاد الكا براتيك اللي درت معكم. الا طلبتوا دي كا اخرين في لي كومونتير ان شاء الله ندير لكم دي زوتر فيديو. وما تنساوش تابونا في لاشين وتخليو لينا لي كومونتير. Et merci et bon courage.